وبالحق يصون حدا. السلام عليكم. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. إيه عمي أبو بدر، هلا والله، حي الله، اي والله، هلا أبو بدر. عمي أبو بدر. أهلين أهلين كيف والله؟ كيفك؟ كيف الشغل؟ الحمد لله، كتر خير الله. اي والله الحمد لله. الحمد لله. جايينك انا واخوك تنكي بعرض ما صار بحياته. هات لشوف، خير ان شاء الله. احكي. راح اقول له شو رايك؟ نحن وانت نرجع نتشارك. لا اخي لا، ما بدي اشارك مع حدا، انا جربت الشراكة وبعرفها ما بحبها. واحكي لا له. لا لا، انت اسمع عرضنا بالاول، اسمع العرض ما صار لمين ما كان. شو هو شري؟ اخي منك بس راس المال والدكانه والمصاري، ومني ومن تنكي الشغل. شو الجديد بالقصة؟ ما بدي شارك اخي، ما بدي شارك، ما بدي شارك. لا يا بدر، لك ما حلوة منك، وافق. ما بدي شارك يا اخي، ما بدي شارك. ابو الناس مستين الناس حقموا عليك، حق علينا. فكروا الدكانه والقرشين بده يساووا زلمة، بعمره القرش ما بيغطي الشرش. حق علينا مصاحبينه، اصلا قل لي من صاحبك؟ اقول لك من انت. من صاحبك؟ من انت؟ ابو بدر. انما الشرف، كيفك ابو بدر؟ ان شاء الله بخير، اهلا وسهلا. وبالناس من شراكته. امشي. يلي بده يتحدى هي الحارة من قدها، في مين بيحمي الدار وبالحق يصون حدا.